عجبتك طفله، روح لباباها خويا، روح لباباها، اهضر مع رجال، قصد رجال، راك راجل، ما تمركش، ما تمركش، قلب حديد، ما تمركش. وحدة تقرا في primaire شعرها اصفر. لازم تخمم في طفله دركا. مازالك تحبها؟ اه، ماذا بيا كنقع معاها، بصح ما حبوش يبدلوا لي مسيت. نحبها من قلبي. لا غير صح؟ والله. واش تحبها من قلبك؟ شحال فيها عمرك؟ 14. ياسمين، اه. شحال عندك وانت تحبها؟ شحال عامي. يا خويا، انا نلقى quatrième année واني طايح في وحده، mais شحال لهتني كاع على قرايتي. سن المراهقة ديالنا يا اخو، نعيشوا حياتنا، راك شايف، نديروا واش نحبوا يا اخو. شعور في قلبي. شعور في قلبك؟ ايه. هاكي يجيك هذا الشعور باللي تحبها؟ ايه. كانت تعجبني. اه. كانت تعجبني وكل ما نقدرش زعما نقرا ولا نركز في المسيد. ما قدرتش نقراها. خمم غير فيها. والله. يا الصحافه، وش راكو ديروا؟ ما على بالكمش بلي القانون يمنع تصوير الاطفال دون 18 سنة بلا اذن ولي ديالهم، باباه ويماه ولا الوصي القانوني تاعو؟ ممنوع. وش راكو ديروا؟ تخرجوا برا تسقسوهم هاد الاسئله. طفل صغير وش يعرف؟ خاوتي، يا الدراري الصغار، اذا كنتوا تشوفوا فيا اللي جزتو هضرتوا هاد الهضره، ولا les parents اللي كنتوا تشوفوا فيا عندكم ولادكم يهضروا هاد الهضره، بالك بلي المجرمين يبداو هكذا يهضروا على بنات mineures ولا بنات صغار قصر، يقول لك شابه وكذا. عبك هدايا راهو فيهم خطر، خطر انه كي يكبر كش ما يدير. يا خاوتي، اذا كنتوا تسمعوا فيا، ما كاش خير من الحلال. عجب مراكش ماشي صح في الطول وصح في الخشانه، صح في القلب. خويا، روح لباباها، هضر معاه، ما تدش تبهلل، ما تقولش عجبتني وشابه. ما عجباتكش، روح لباباها، دق دق دق، السلام عليكم، بنتك عجبتني، يعني حاب نديها، اذا تخلوها لي، اذا تصبر عليا، انا نخدم، راني حاب نلقى خدمه، راني نحوس، بصح انا راجل جيت قابلتك خويا العزيز. انا يا قصدت الباب ما قصدتش الطاقة خويا العزيز. بصح باش تبقاو ديروا هاد التبهليل، هاد التبهليل والهضره الزايده، لا لا يا خاوتي، حشموا على عرضكم. هاد العفسة تخليكم توقعوا في جرائم بالك مستقبلا بلا ما تجيبوا خبر، تخليك تضيع حياتك، تضيع قرايتك. ونصيحة نصيحة مني لكم، خدم مستقبل، خدم مستقبل. بنات كلش ساهل، زواج والبنات وكل ساهل، برك المستقبل تاعك هو اللي صعيب، لانه راجل بلا خدمة وبلا قرايه وبلا مستوى يضحكوا عليك، والله غير يضحكوا عليك. تسمى واش داير نتايا؟ خليهم يضحكوا كي يسمعوا اسمك، يقولوا يا والله غير وين حتلحق له، وين حتوصل له. خليهمش يشوفوك حبسه جايحه، ماشي قاري، ماشي خدام، جايح. فاهم خويا العزيز؟ تحياتي.